انا كنت نصلي في كندا، كانوا يجوا ناس من امريكا. من امريكا الى كندا فقط؟ انا كنت نصلي في كندا، في تورونتو، في المركز الاسلامي ابو هريرة center. فكانوا ناس، انا كنت قريب الى شيكاغو، فكانوا ناس يقطعون من امريكا يجوا يصلوا الصلاة تاع التراويح في كندا.